يعني نقول في تيك توك: الجزائر كانت تدعم ميليشيات شيعية طائفية هي حركة أمل، عندما كانت حركة أمل تقاتل الفلسطينيين في المخيمات. الجزائر نظام لا ندري ما هي هويته الدينية بالضبط الحقيقة. نظام بقي على علاقة طيبة بإيران كل سنوات الحرب العراقية الإيرانية، وهو الذي أشرف على عملية التسوية بين العراق وإيران. الجزائر اليوم لا تريد أن تضع في البيان الختامي للقمة العربية إدانة لإيران بسبب غزوها العراق وسوريا ولبنان واليمن. النظام الجزائري نظام لا يلبي مطالب شعبه ولا يلبي طموحات الشعب الجزائري العظيم، شعب 1,500,000 شهيد. هذا الشعب الذي يعتبره الشعب الفلسطيني أقرب